بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم يا شباب في تاني فيديو من فيديوهات الريسبيراتوري سيستم اللي هنتكلم فيه عن الكف. الكف من المواضيع المهمة جدا لانه انت ان شاء الله لما تتخرج وتشتغل جنرال براكتيشنر هتلاقي فراكشن كبيرة جدا من المرضى بيشتكوا من شكوى الكف دي، فده هيبقى تقريبا يعني one of the most common clinical complaint اللي انت هتتعامل معاه في العيادات. طيب عشان نفهم الكف جت منين وهنعالجها ازاي، لو بترسم البرونكو بالمونري تري اللي انت عارفه، ادى التراكيه وادى البرونكاي يمين وشمال وادى اللنج يمين وشمال، هتلاقي عشان يحصل كف بيقولوا انه لازم يتنبه حاجه هنا في البرونكيال تيشو اسمها كف ريسبتورز. يعني القصه بتبتدي من هنا من البرونكاي من الكف ريسبتورز دي، وفي الحقيقه we have no specialized كف ريسبتورز. كل اللي عندنا مجموعه من الريسبتورز، احيانا المجموعه دي تبقى مثلا اسمها ستريتش ريسبتور، دي حاجات بتستجيب للميكانيكال ستريتش. في انواع اخرى من الريسبتورز بتستجيب للتمبريتشر، في انواع تانية بتستجيب او يعني بتحس بالبين اللي هي النيرف اندنجز. عموما على بعضهم كده الكوليكشن ده على بعضه كده اسمه احنا مجازا بنعتبره حاجه اسمها كف ريسبتورز. اي اريتيشن او اي ستيميوليشن لاي مجموعه من دي على طول هتبعت امبلس عن طريق الفيجاس نيرف للبرين ستيم وتحديدا للمظله، وانت عندك هنا في المظله حاجه اسمها الكاف سنتر. يقوم الكاف سنتر باعت افرنت عامل كونتراكشن في الريسبيراتوري ماسل ويعمل لك انيشيشن للكاف ريفلكس. الرسمه اللي على السبوره دي احنا قلناها علشان نقول لك ان انت لو حبيت لو عندك دواء هيشتغل او يعمل سبريشن للكف، فهذا الدواء لن يخرج عن كونه بيشتغل على الكف ريسبتورز دي اللي هي يبقى بريفرال يعني، او انه يعمل سبريشن للكف من فوق من هنا من الكف سنتر فيبقى سنترال. طيب شغل العيادات بقى، لما العيان بيجي لك يقول لك انا عندي كف يا دكتور وبكح بقالي فتره، انت بتساله سؤالين في الاول كده يسموهم بيزك كويستشنز. السؤالين دول هينوروا لك السكه. السؤال الاولاني، الكحه دي مدتها بقالها قد ايه؟ يعني المده الزمنيه، لأن الإجابة على السؤال ده هتشاور لك تحديدا على سبب الكحة. لو العيان قال لك أنا بكح يا دكتور بقالي أقل من 3 أسابيع، يعني 3 أسابيع فيما أقل، يبقى دي هنسميها acute cough. وطالما قلت acute يبقى the most common cause of acute cough is upper respiratory tract infection. يبقى كأنه كده العيان بيشاور لك على السبب. إنما لو العيان بيقول لك الكحة اللي عندي بقالها أكتر من 8 weeks، يعني بقالها شهرين أو أكتر، يبقى دي نسميها كورونيك كاف. الكورونيك كاف بقى الحقيقة لها أسباب كتير قوي. أنا مش هعد لك الأسباب، لكن أنا هقول لك الحاجات اللي هي إيه الأكثر شهرة يعني، أو أشهر أسباب تعمل لنا الكورونيك كاف. نمرة 1 ما يطلق عليه حاجة اسمها بوست نيزل ديسشارج أو بوست نيزل دريب. بعض الناس بيبقوا عندهم كرونيك انفلاميشن في التونسلز وانفلاميشن في الادينويد وفي الاوروفارينكس وفي النيزوفارينكس. هذا الانفلاميشن يبقى من النوع اللي انت خدته في الباثولوجي اللي اسمه كاترال انفلاميشن، فيبقى دايما عنده باستمرار ديسشارج بيجي له من ايه؟ من البوست نيزل تيشو. فالعيان حتى يقول لك يا دكتور انا بحس بحاجه زي الميه كده بتيجي من المنطقه بتاعت من النوز من ورا اللي هي النيزوفارينكس، والميه دي بتضايقني يا دكتور وكل شويه ابلعها. طيب اهي الميه دي بقى والديسشارج ده بيعمل له اريتيشن للمنطقه بتاعه الابر ريسبيراتوري تراكت، وهي دي ممكن تكون سبب الكرونيك كاف اللي عنده اللي هو مش واخد باله منها. والحكايه دي عند كتير من الناس وبتتصنف في الكتب this is the most common cause of chronic cough. تاني اشهر سبب بالترتيب كده الناس اللي عندهم برونكيال ازمه، اللي انا شرحتها المره اللي في الفيديو اللي فات وقلت لك ان مريض البرونكيال ازمه بيبقى عنده دايما ترياد من الشكوى من ضمنها كلمه كف. نمرة 3 في الأسباب الناس اللي عندهم كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، وأنا فرقت لك ما بين الاثنين دول في الفيديو بتاع البرونكيال أزمة. 4 و5 و6 و7 أسباب أخرى أقل شيوعا، يعني مثلا تلاقي مرضى الهارت فيلير عندهم كف، المرضى اللي عندهم اللي بياخدوا مثلا AC انهبيتور. إنما ده كل ده مش هنتكلم عنه باعتبار إن هي حاجات يعني من حيث الانسيدنس فهي حاجات أقل من من الأسباب اللي احنا قلناها دي. يبقى كده الإجابة على السؤال الأولاني تقريبا يعني نورت لك السكة. هو سبب الكحة ممكن يكون إيه؟ طبعا ممكن بقى يكون المدة الزمنية بتاعة الكحة واقعة ما بين 3 أسابيع و8 أسابيع. في الحالة دي هنسميها سب أكيوت كف، وهيبقى سببها غالبا مزيج ما بين الحاجتين،
يعني انت مش هتعرف تحدد قوي هو سببها يا ترى انفكشن بس ولا الحاجات دي، انما ممكن تبقى خليط ما بين الاثنين. طيب نيجي بقى للسؤال الثاني. السؤال الثاني اللي بتساله العيان هو الكحه اللي عند سيادتك دي كحه دراي ولا ويت؟ بلغتنا بقى في العيادات كلمه دراي دي يعني كحه ناشفه، يعني ما فيش معاها بلغم. ويت دي يعني برودكتيف، يعني معاها اكسبكتوريشن، يعني معاها بلغم. ليه بنسال السؤال ده يا شباب؟ لان الاجابه على السؤال ده هتنور لنا السكه في طريقه العلاج. لان الكحه الناشفه دي هيبقى لها فصيله من الادويه هكلمك عنها حالا مختلفه تماما عن الفصيله من الادويه اللي هتديها للبرودكتيف كاف، وما تعرفش تعكس، يعني ما تعرفش تجيب الادويه بتاع البرودكتيف كاف هنا ولا تعرف تجيب الادويه بتاعه الدراي هنا. اذا انت لازم تسال السؤال ده عشان تنور السكه وتشوف انت هتدي انهي فصيله من الادويه. سيبنا بقى من المقدمه القصيره دي وندخل في الموضوع على طول. عندك عنوان كده اسمه مانجمنت اوف كاف. هتلاقي الكتاب عندك كاتب لك نمره 1 مانجمنت اوف كاف از سبيسيفيك. يعني ايه؟ يعني يبقى العلاج نمره 1 دايركتد توارد ذا سبيسيفيك كوز. يعني انت ما تتجاهلش سبب الكحه، ما تحاولش تعالج العيان سيمتوماتيك، لا، حاول تدور على السبب اللي ورا الكف. جايز تكون الكف دي جزء من سيستميك ديزيز، ممكن تكون سببها هارت فيلير، ممكن يكون سببها حاجه رينال ولا حاجه وهكذا. المهم ان انت تدور على السبب وتعالجه. يعني اذا كان العيان بيشتكي مثلا من ريسبيراتوري انفكشن يبقى انت لازم تبتدي له بانتي بايوتيك. اذا كان هو بيشتكي من هارت فيلير يبقى لازم يروح لمتخصص يعالجه من الهارت فيلير. اذا كان بيشتكي من بوست نيزل دريب او ديسشارج يبقى لازم يروح لمتخصص ENT يشوفه، وهكذا. يبقى احنا عايزين ناخد خط ونخلص من القصه دي علشان احنا مش هنقعد نمسك واحد حاجه يعني نعالجها. يبقى انت تبقى عارف ان العلاج الاول، الخط الاول كده في العلاج دايركتد تو ذا كوز. انا بقى النهارده في الفيديو ده جاي اكلمك على الخط الثاني اللي احنا بنسميه نون سبيسيفيك تريتمنتس، اللي هي الادويه الكاف ريميديز اللي موجوده في الاجزخانات طول النهار دي. النون سبيسيفيك تريتمنت بين قوسين تقدر تعتبرها سيمتوماتيك، يعني دي ادويه هتساعدنا في علاج الكف لكن مش لوحدها، لازم زي ما قلت لك او بعيد تاني لازم تعالج سبب الكحه الاول. الادويه بقى المتاحه عندنا اللي هي بسموها نون سبيسيفيك، عندنا 3 عائلات من الادويه، ادا 1 ادا 2 ادا 3. اول عيله يسموها انتي تصف. انتي تصفز يعني الادويه اللي هتعمل سبريشن للكف ريفلكس. هذا السبريشن اما انه يكون من على مستوى البرونكاي فيتسمى هذا الدواء بريفرال انتي تصف، او يكون الانتي تصف بيعمل سبريشن للكف من على مستوى الكف سنتر فيتسمى سنترال انتي تصف. ادي اول فصيله. تاني فصيله من الادويه اللي هي ميوكوليتكس. ميوكوليتك من اسمها كده، يعني ليتك يعني يدوب، فدي فصيله من الادويه هتدوب الميوكس لو العيان بيشتكي من بلغم ولا حاجه. الفصيله الثالثه كلمه اكسبكتورانت. اكسبكتورانت يعني طارد للبلغم. كويس كده يا بطل؟ خد خط هنا ما بين ال3 دول. ليه بقى؟ لان السؤال اللي انت سالته للعيان اللي هو كان تاني سؤال، ما اذا كانت الكحه اللي عندك اتس دراي ولا ويت، هيجي بقى الفاليو بتاع السؤال هنا. لان لو العيان قال لك يا دكتور الكحه اللي عندي دراي يعني ما فيش معاها بلغم، يا دكتور انا ما بنامش من الكحه طول الليل بفضل اكح وما بنامش وما فيش بلغم، يبقى انت في الحاله دي مضطر تكتب له حاجه من عيله الانتي تصف اللي هي حاجه توقف الكحه. انما لو كان العيان بيقول لك الكحه اللي عندي اتز ويت كف وفيها اكسبكتوريشن وفيها بلغم، يبقى انت هتديله الاثنين دول مع بعض، حاجه تدوب وحاجه تطرد. وغير منطقي ان انت تعكس. ليه بقى؟ لان لو بفرض ان العيان بيقول لك الكحه اللي عندي ويت وبرودكتيف وانا عندي بلغم، جيت انت حضرتك كتبت له حاجه من عيله الانتي تصف دي، يبقى انت بتعمل ايه؟ يبقى انت كل اللي بتعمله ان انت بتعمل له ريتنشن للبرونكيال سكريشن. الراجل بيقول لك انا عندي بلغم، فكان من البديهي جدا انك تكتب له الاثنين دول، والغلط انك تكتب له انتي تصف. عشان كده بقول لك السؤال الثاني ده برضو سؤال بديهي وبينور لك السكه. طبعا برضو الحاجه اللي بوصيك بيها انك ما تكتبش ال3 دول مع بعض، برضو غير منطقي على الاطلاق ان احنا نلاقي روشتتك بنزعل منك قوي لما تكتب ال3، لانك لما تكتب ال3 دول مع بعض انت كده يو انتاجونايز يور سيلف، وكانك بالظبط مش فاهم انت بتعمل ايه. يعني ميوكوليتك واكسبكتورانت انت عايز ده يدوب وده يطرد، فانت عايز الكف ريفلكس يشتغل عشان يطرد اهو. طب يبقى مش منطقي بقى انك تكتب الاثنين دول وتقوم مديني في الاخر انت تصف وعامل سبريشن للكف ريفلكس.
يبقى اللي بيعمل الحكايه دي ما درسش الموضوع ده كويس. تعالى بقى نتكلم واحده واحده عن كل عيله بالتفصيل، هو ده بقى موضوعنا. اكلمك كلمتين عن الانتيتاسيف، كلمتين عن الميوكوليتيك، وكلمتين عن كلمه اكسبكتورنت. نبتدي بكلمه انتيتاسيف. انتيتاسيفز. Antitussives by definition means these are drugs that reduce intensity and frequency of coughing. وتاخد بالك من الديفينيشنز البسيطه دي، لان الممتحن ممكن يجيبها لك اخر السنه بدرجه. يقول لك يعني ايه كلمه انتيتاسيف، يعني ايه كلمه بروكاينيتيك، وهكذا. الادويه اللي بتقلل intensity and frequency of coughing يبقى مؤكد اما انها اشتغلت هنا بريفرال، عملت سبريشن للكاف ريفلكس من على مستوى البرونكاي واللنج، يبقى these are peripheral antitussive، او اشتغلت هنا يبقى these are central antitussive. بناء عليه احنا بنقسم الانتيتاسيف الى حاجات بريفرال اهو زي ما قلت لك، وحاجات تشتغل بسنترال ميكانيزم. نمسك واحده واحده كده. نمسك الاول البريفرال انتيتاسيف، الحاجات اللي هتشتغل على اللنج من هنا. اول حاجه الستيم انهاليشن. الستيم اللي هو بخار الماء، يعني العيان يستنشق بخار ميه، يجيب اي كوبايه ميه يحطها في كونتينر بويلنج، يغلي الميه ويستنشق البخار اللي طالع. طيب بخار الميه اللي طالع ده هيعمل ايه؟ في الحقيقه بيعمل 3 حاجات مش حاجه واحده. البخار ده هيروح يترسب او يعمل طبقه او ثين فيلم اوف ووتر فيبر على الوول اوف ذا برونكاي. هذا الثين فيلم اوف ووتر هيديني تاثير ملطف. يعني لو انا كان عندي حاجه عامله لي اريتيشن في البرونكاي، هذا الثين فيلم اوف ووتر هيعمل ديبريشن للكاف ريفلكس. ده نمره 1. نمره 2 الستيم ده هو نفسه، البخار الميه ده بينبه البرونكيال جلاند انها تطلع ميوكس، فالميوكس ده يترسب على جدار البرونكاي من جوه. وبرده اذا كانت حاجه مكشوفه او حاجه حصل او جرح او حاجه عامله اريتيشن، الميوكس ده هيقوم بدور كما لو كنت عندك جرح وبتحط عليه اوينتمنت او بتحط عليه حاجه زي الكريم كده. التأثير ده بنسميه عندنا في الفارماكولوجي حاجه ديمالسنت افكت. ديمالسنت يعني تأثير ملطف. تاني هعيد لك الحاجتين اللي حصلوا عشان هضيف لك الثالثه دلوقتي. قلت لك ان استنشاق البخار بتاع الميه ده بيعمل الاول ثين فيلم اوف ووتر، وهذا الثين فيلم اوف ووتر بيعمل نوع من الترطيب او المويسترايزنج، وبالتالي لو عندك حاجه عامله لك اريتيشن هذا الاريتيشن هيقف. 2 هو كمان بينبه البرونكيال جلاند تو سكريت ثين فيلم اوف ميوكس، وهذا الميوكس هيغطي الاريتيتد ميوكوزا، ولو كانت حاجه عامله لي هتقف الكف ريفلكس. الثالثه بقى اللي هضيفها لك انه لو العيان عنده ميوكس ومضايقاه، الووتر فيبر ده هيساهم في ان الميوكس يدوب، وبالتالي يبقى سهل يخرج ويعمل فلاشنج اوت. كويس. حكايه الستيم او الستيم انهاليشن دي تعتبر من ارخص وامن الامور، لان احيانا بيجي لك عيان عنده كرونيك كف او طفل صغير عنده اكيوت كف وتبقى خايف تديله دواء لاسباب كتير جدا. او احنا بقى ما بنخافش من الحكايه دي، يعني دي تعتبر امن وارخص واكثر الطرق حتى في الافيكاسي. يعني انا ادعي ان هذه الطريقه احسن ما تدي دواء، حكايه الستيم انهاليشن دي. احيانا بقى بعض الناس يفضل يحط على الميه، يحط عليها ماده تعمل ريحه كويسه. ممكن تحط على الميه مثلا حاجه زي زيت النعناع. زيت النعناع اسمه منثول. كويس. هتلاقي في الاجزخانه كده حاجه زي ايه، ازاز صغيره كده بقطاره، تحط 3-4 نقط في الميه يبقى ريحتها حلوه. او تحط على الميه دي حاجه تانية اسمها تنكشر بنزوين كومباوند. اولا كلمه تنكشر يعني مستخلص او مركز، حاجه مركزه. هقول لك الكلمه دي عشان نعديها، يعني عشان نبقى خلصنا منها. اما تجيب اي بلانت اكستراكت، بلانت ماتيريال، وتنقعها في ميه فتره طويله او تنقعها في الكحول فتره طويله، المستخلص اللي بيطلع والمركز ده مع الوقت تسميه تنكشر، يعني حاجه متركزه. البنزوين ده مش حاجه سينثيتك. البنزوين ده حاجه زي الجام ارابيك، زي الصمغ العربي اللي بيتباع حتى عند العطارين، وزي اللبان اللي بيتباع برضو عند العطارين. هي ماده جايه من بعض التري باركس، بتطلع ماده صمغيه كده لها ريحه زي الكافور او ريحه البخور اللي هي البنزوين دي.
حتى بيستخدموها الهنود في صناعة البخور. يعني برضو عايز اقول لك ان كلمة بنزوين دي حاجة قريبة من المنثول، من شأنها انها تدي ريحة حلوة، ريحة زي ريحة البخور اللي انت عارفها. عند العطارين حتى لو انت مش عايز تجيبها من الاجزخانة، روح عند العطار، البنزوين ده موجود عند العطار، بيسموه لبان، العطار يسميه كده لبان جاوي او جاوة، انا ما اعرفش الحقيقة بنطقها ازاي والله، جاوي ولا جاوة، انما العطار عارفها كويس. هتلاقي بلورات كده زي الراجينا او زي ريزن، يعني نوع من الريزن زي ما قلت لك زي الصمغ، وريحته حلوه. لما بيدوب في الميه سواء كان منثول او البنزوين ده بيعمل حاجه اللي هو الاروما، يسموها اروما. اروما يعني ريحه حلوه، تقوم تحبب العيان في استنشاق الميه ده. انما بنأكد عليك بنقول لك ان سواء كان هتحط منثول او هتحط تنكشر بنزوين ليس لهم اي دور في علاج الكحه، يعني ما لهمش دور في الميكانيزم. إذا كان في ميكانيزم للستيم انهاليشن فهو الميكانيزم بتاع المية لوحدها، الستيم لوحدها. الحكاية دي مسألة ريحة فقط، فهي وجودها زي عدمه يعني. الحاجة التانية، الدواء التاني من عيلة البريفرال اللي هو الدواء اللي اسمه بنزوناتيت. بنزوناتيت، البنزوناتيت ده جليسرول ديريفاتيف من دواء شهير جدا اسمه بروكين. البروكين ان شاء الله انت هتدرسه معانا في الCNS تحت عنوان اسمه لوكال اناثيتكس او المخدرات الموضعيه. البروكين ده ممكن تستخدمه بنجل السنان، وممكن تستخدمه حاجه بيسموها سيرفيس اناثيتك. البنزوناتيت ده ديريفاتيف منه كده تقريبا. اما بقول لك انه ديريفاتيف من ماده هي لوكال اناثيتك كاني غششتك الميكانيزم، لان هذا البنزوناتيت في الحقيقه لما بناخد الدواء ده اورال بيروح يعمل سبريشن للكف ريفلكس ببريفرال ميكانيزم عن طريق انه بيعمل لوكال اناثيتك اكشن. ما هو اصلا جاي من دواء لوكال اناثيتك، فبيعمل لوكال اناثيزيا هنا، يخلي اي irritant ما يوصلش، كان نوت انيشيت كف ريفلكس. يبقى البنزوناتيت اشتغل تقريبا بنسبه 90% بريفرال بالميكانيزم ده. انما في بعض الكتب وبعض المصادر بتقول لك ان البنزوناتيت كمان بالاضافه للبريفرال ميكانيزم ده له سام سنترال افكت، يعني بيشتغل على الكاف سنتر، وان كان شغله على الكاف سنتر مينيمال. فاحنا في الكتاب ما حبيناش نشغلك، قلنا لك ان البنزوناتيت ده مشتق من البروكين اللي هو لوكال اناثيتك، وهو اصلا بيعمل لوكال اناثيتك افكت هنا، وبيعمل سبريشن للكاف ريفلكس بالطريقه دي. عايز انبهك بقى الحاجتين جايز مش واخد بالك منهم، وجايز الكتاب ما جابهمش بالنسبه للدواء اللي اسمه بنزوناتيت ده. الملاحظه الاولى يا بطل ان هذا الدواء الامان بتاعه والاختبارات ما اتعملتش كفايه على البريجننت وومن، وبالتالي ما تحاولش تكتب الدواء ده لاي ست بريجننت، لان احنا مش عارفين ما اذا كان له تيراتوجينيك افكت ولا لا. ده واحد. 2، التشيلدرن بيلو 10 years ثبت ان هذا البنزوناتيت عند بعض الاطفال تحت سن 10 سنين عمل لهم كونفالشن وعمل لهم سيجرز، وبالتالي يو ماست افويد ات في الاطفال دول. يبقى انت عندك نوعين من الناس ما يجبش تكتب لهم الدواء اللي فيه بنزوناتيت. ليه بقول لك المعلومه دي؟ لانه احنا عارفين انك لما بتتخرج بتبقى ناسي الفارماكولوجي، وبتاخد من بق المندوب على طول. يجي لك مندوب الشركه يقول لك بالاسم التجاري، يقول لك الدواء ده بتاع كذا وكذا، فبتاخده منه تحفظ اسمه التجاري وتكتبه للناس. طيب انت هتبقى عارف 10 اصناف كاف ميكاتشرز، وانت هتكتبهم بالاسم التجاري دون النظر للاسم العلمي. اهو ده خطأ بقى، لان لو انت كتبت، لو كانت الست اللي بتشتكي دي بريجننت ولا كان طفل تحت 10 سنين، كان يجب ان انت قبل ما تكتب الدواء تبص على التركيب بتاعه، عشان لو لقيت التركيب بتاع الدواء ده فيه الماده اللي اسمها بنزوناتيت يبقى ممنوعه في الناس دول للاسباب اللي انا قلتها لك. كده احنا خلصنا البريفرال انتي تاسف. انقل بقى على السنترال انتي تاسف. سنترال يعني الادويه اللي هتشتغل على الكاف سنتر، هنا هتعمل سبريشن للكاف بسنترال ميكانيزم. اول دواء يشتغل سنترال واشهر دواء، امسح بقى الكلام ده نفضي الكلام ده شويه، اشهر دواء هيشتغل سنترال هي عيله الاوبيويدز. الاوبيويدز يا شباب اللي هي المخدرات من عيله الافيون. الافيون اللي هو بيسموه البروتوتايب بتاع العيله دي اللي هو المورفين. يبقى المورفين ان شاء الله احنا هنكلمك عن المورفين وعيلته، عيلته اسمها عيله الاوبيويدز، هنكلمك عنها بالتفصيل الممل في شابتر الCNS. انما دلوقتي كل اللي انا هطلبه من حضرتك ان انا هقول لك ايه علاقه المخدرات بالكاف سنتر وقصتها، وجايز كمان اقول لك حاجه تضحكك في نص الكلام. دلوقتي المورفين ده من يوم ما اكتشفوه من مئات السنين
وكتير من الشعوب بتستخدم المورفين نفسه اللي هو جاي من البوبي بلانت، بتستخدمه لموضوع الكحه ده، وثبت انه فعلا بيعمل سبريشن للكاف ريفلكس. انما يعني احنا يعني كان يستخدم على مدى مئات السنين بدون معرفه الميكانيزم، ما كناش نعرف ان المورفين من ضمن شغله انه بيعمل سبريشن للكاف ريفلكس ده، انما اهو كان بيستخدم والسلام. جت شركه باير دي شركه المانيه شهيره جدا، من اشهر الشركات اللي بتصنع ادويه في العالم واقدمهم كمان. جت شركه باير في سنه 1895 عملت موديفيكيشن للمورفين، كانت عايزه تعمل دواء يكون يعني مور سبيسيفيك على الكاف سنتر. هي عارفه ان المورفين بيعمل سبريشن لايه؟ للكف، فعايزه تعمل منه ديريفاتيف يكون اقوى منه ومور سيلكتيف على موضوع الكف ده. فضلوا يعملوا كيميكال رياكشنز ويعملوا اختبارات على المورفين لحد ما رجلهم جابتهم لانهم صنعوا حاجه اسمها اسيتايل مورفين. كويس كده؟ الاسيتايل مورفين ده يعني عملوا له اسيتايليشن، جابوا المورفين باختصار كده عملوا له اسيتايليشن، ضافوا له مجموعتين اسيتايل جروب. لما اضافوا للمورفين الاسيتايل جروب لقوه ان هو مور باورفول كاف سبريسنت، اصبح اقوى من المورفين عشرات المرات في انه يعمل سبريشن للايه؟ للكاف سنتر. المفاجاه بقى اللي انت هتضحك عليها بقى انه هذا الاسيتايل مورفين نزلوه الاسواق، شركه باير نزلته الاسواق سنه 1895 تحت الاسم المخدرات اللي انت عارفها اللي هي كلمه هيروين. هيروين اللي هو الهيروين بالاسم بالستريت نيم، يعني اللي احنا المخدر المعروف. الهيروين ده هو الاسيتايل مورفين اللي شركه باير عملته في 1895. الشركه لما اخترعته ايامها ما كانتش عارفه انه مخدر وبيعمل ادمان وبيعمل البلاوي اللي عملها، انما هي كل اللي لقته انه بيعمل سبريشن للكاف ريفلكس. وبالمناسبه اللي عمل الكيميكال رياكشن ده واخترع الهيروين هو نفس الكيميائي اللي اخترع الاسبرين في نفس الشركه. لو انت شفت الفيديو بتاع الاسبرين قلت لك ان اللي اخترع الاسبرين كان كيميائي اسمه فيليكس هوفمان في شركه باير دي. ولو انت برضو عينك زي الصقر وذاكرتك كويسه هتبقى عارف ان الاسبرين برضو اكتشف تقريبا في نفس السنه اللي هي 1895. كأن فيليكس هوفمان ده في السنه دي قدم لنا 2 دراجز مشهورين جدا، الاسبرين في ناحيه والهيروين. بس الهيروين ما كناش نعرف بقى ان هو ايه، يعني هو بعدين عرفنا انه هايلي ادكتيف دراج. فضل الهيروين يباع في العالم كله على انه ذا موست باورفول كاف سبريسنت، فضل يتباع لمده 15 سنه من سنه 1895 ل 1910. طبعا كانوا احسن 15 سنه مروا على الكره الارضيه، باعتبار ان كل الكره الارضيه كانت بتاخد هيروين نقي جدا، وكانت الازازه ب 3 سنت ولا حاجه، لدرجه ان حتى الناس اللي ما كانوش بيكحوا بقوا يجوا يتبلوا على الدكاتره يقولوا احنا بنكح يا دكتور عشان يتكتب له الهيروين ده. المهم انه من 1910 بقى بدات تتواتر الى الشركه ريبورتس انه هذا الدواء اللي عملوه اللي اسمه هيروين ده هايلي ادكتيف وبيعمل مشاكل، فبدا انتاجه يقف وبدا يتسحب خلاص ما عادش موجود، وبدا حتى يتلغي من الكتب، ما عادش عندنا حاجه اسمها هيروين خلاص. الهيروين دلوقتي متصنف في كتب الطب على انه ماده او يعني مخدر، حاجه الليجل، انما ات از نوت ا دراج. طيب انا قلت لك القصتين دول ليه؟ عشان اقول لك ان عيله الاوبيويد متميزه جدا على الكاف سنتر، بس احنا ما عدناش قادرين نستخدم مورفين ولا عدنا قادرين نستخدم الهيروين. كل اللي نقدر نعمله بقى دلوقتي ان احنا نستخدم حاجه من عيله الاوبيويد تكون ايه يعني على امل انها ما تعملش ادمان زي الاثنين دول. فاتفقوا على انهم يستخدموا الكودايين. الكودايين هنقول لك ان شاء الله عنه كلمتين في السي ان اس، وهنقول لك ان ده الاخ الاصغر للمورفين. هو برضه ممكن يعمل ادكشن لكنه ليس ذان مورفين، يعني اقل منه. الكودايين ده متميز زي المورفين وزي الهيروين وغيره على موضوع الكاف سنتر ده، فبيروح يعمل سنترال كاف سبريشن. انما في المقابل الكودايين ده على فكره هو كودايين واحد تاني اخوه تاني اسمه هيدروكودون، الاثنين دول فضلوا فتره كبيره يستخدموهم كسنترال كاف سبريسنت بديلا عن الهيروين والمورفين. مع الوقت طبعا اكتشفنا برضو ان الكودايين بيعمل كلمه فيزيكال ديبندنس. فيزيكال ديبندنس يعني ادمان اللي هو ادكشن زيه زي المورفين وان كان اقل. اتنين، عايز اقول لك ملاحظه بقى مهمه جايز تكون اهم حتى من الادكشن ده. انت هنا عندك ده اسمه كاف سنتر، جنبه على طول لازق فيه على طول السنتر اللي اسمه ريسبيراتوري سنتر.
يعني معنى ان انا اقول لك ان الكودايين والعيله دي ممكن تعمل سبريشن للكاف سنتر، فممكن مفعولها يمتد لو الدوز زادت للريسبيراتوري سنتر وتعمل لك كلمه ريسبيراتوري سنتر ديبريشن. اتفقنا يا بطل؟ ادي تاني حاجه خطيره جدا. تالت حاجه بقى اللي مش خطيره قوي وممكن تعدي معانا كلمه كونستيبيشن. يبقى دول الثلاث عيوب بتوع الكودايين وعيله الاوبيويد. احنا مهتمين جدا بالفيزيكال ديبندنس ده ومهتمين بكلمه ريسبيراتوري سنتر ديبريشن. حتى ممكن تجيب الثلاث كلمات دول من كلمه كودايين، يعني ادى الدواء كتب كودايين كده، ادى كلمه كو يبقى كونستيبيشن، خدها على جنب اهي. الدي دي تشمل كلمه ديبريشن اوف ريسبيراتوري سنتر وكلمه دراج ديبندنس يعني ادمان. عموما عشان حكايه الادمان دي بقى والكلام ده، فضل الكودايين محل جدل ما بين الدول والشركات لحد امتى يا بطل؟ لحد التسعينات من القرن اللي فات ده، 1990. الجدل دائر في العالم كله على موضوع الكودايين اللي محطوط في ايه؟ في ازايز الكحه ده. لان هنا في مصر مثلا اكتشفنا انه الناس بداوا يعرفوا ان ادويه الكحه فيها كودايين، فبدا يحصل عليها هجوم على الصيدليات والناس بداوا يشربوها زي الشاي كده، على اعتبار ان الناس عارفين ان الكودايين ده شبيه بالمورفين، حتى ممكن يتحول في جسمك لمورفين على فكره، يعني هنبقى نقول لك الكلام ده في السي ان اس. فبدا يحصل حاجه بيسموها دراج ابيوز على مستوى العالم كله، مش بس على مستوى مصر يعني. حتى كانت ادويه الكحه دي كانت كلها تبتدي بكلمه كودا، يعني يقول لك مثلا ايه كودي برونت، كودينال، كودافين، كلها عشان نسبه للكودايين اللي فيها. لما لقينا بقى ان بدات الناس تستخدم الادويه دي بشكل غير طبي وغير مدروس، خلاص ما عدنا، الشركات كلها اتفقت على ان ما عادتش تحط لا كودايين ولا هيدروكودون، يعني برضو حصلوا اخواتهم الكبار، حصلوا المورفين والهيروين. دلوقتي بقى بداوا يحطوا بديلا للكودايين، بدات الشركات تصنع من الكودايين ماده سيمي سينثيتك يكون لها القدره انها تروح على الكاف سنتر تعمل له سبريشن من غير ما تعمل كلمه دراج ديبندنس ولا ادمان. الدواء اللي طلع بقى من القصه دي اسمه ديكستروميثورفان. ديكستروميثورفان هو ده بقى الدواء النهارده. انزل اي صيدليه هات 10 اصناف كاف سبريسنت، هتلاقي الماده اللي فيهم ما عادش خلاص كلمه كودايين دي، هتلاقي الماده اللي موجوده كلمه ديكستروميثورفان. هذا الدواء هو سيمي سينثيتك ديريفاتيف من الكودايين، يعني برضو ينتمي لعيله الاوبيويد لكنه سيمي سينثيتك، ما بيعملش بقى موضوع الفيزيكال ديبندنس ده اللي هو الادمان، مفيش ادمان، وكمان مفيش كلمه ريسبيراتوري سنتر ديبريشن، مفيش الحكايه دي، ما هو بيعملش كلمه كونستيبيشن، يعني الثلاث كلمات اللي زعلوك من الكودايين مش موجودين فيه. فانت هتسالني تقول لي طب على كده بقى الدواء ده امن 100%؟ ما بيعملش حاجه. لا، ممكن يعمل لو زاد طبعا عند بعض الناس، ممكن يعمل نيورو سايكياتريك مانيفستيشن، لانه في الاخر ما هو برضه في الاخر يا شباب دواء راح للبرين وراح اشتغل على الكاف سنتر، الله اعلم ممكن يكون قفل ايه تاني. فهم بيقولوا ان الديكستروميثورفان في الجرعات العاديه دي ما بيعملش مشاكل خالص، انما لو زاد ممكن يدخل العين بقى في هلاوس ونيورو سايكياتريك مانيفستيشن ومشاكل تانية. كده احنا خلصنا العيله بتاعه ايه؟ الانتي تصف. كلمتك على الادويه بالبريفرال اللي هم كانوا 2، انا هلخص بقى دلوقتي. كان في دوايين بيعملوا سبريشن للكاف ريفلكس من هنا، من على مستوى البرونكاي، اللي هو الستيم انهاليشن والدواء اللي اسمه بنزو ناتيت. وفي دوايين بيعملوا سبريشن للكاف من على مستوى السنتر. المخدرات بانواعها اللي من ضمنها المورفين والهيروين والكودايين، طبعا الكودايين اللي كان بيستخدم لحد قريب واتمنع خلاص ما عادش بيستخدم، كلهم اتمنعوا. تاني دواء اللي هو الديكستروميثورفان اللي هو ديفويد اوف ذيس اوبيويد سايد افكتس. تعال بقى اكلمك على العيله الثانيه من الادويه اللي اسمها ايه؟ ميوكوليتكس. ميوكوليتك يعني مذيبات البلغم. طيب الاول برضو هقول لك يعني ايه الديفينيشن وبعدين نشوف مين هم والفرق بين ايه بين واحد والتاني. كلمه ميوكوليتك معناها a drug that reduce viscosity of respiratory tract secretions، بيقلل الفيسكوزيتي. بس في شرط مهم قوي هقول لك عليه. عشان تقول كلمه ميوكوليتك معناها ان الدواء قلل الفيسكوزيتي اوف ريسبيراتوري سكريشن without affecting the amount، يعني ما جاش ناحيه الاماونت بتاعه الريسبيراتوري سكريشن، يعني الكميه زي ما هي، كميه البلغم زي ما هي، انما هو راح دوبها بس. الكلمه دي بقولها لك لان بعد شويه هقول لك ان في مصطلح تاني او عيله تانيه من الادويه اسمها اكسبكتورانت، هيبقى الخلاف في الديفينيشن هي كلمه اماونت دي.
فمن فضلك خلي الكلمه دي في جيبك لحد ما نروح لكلمه اكسبكتورنت واقول لك الفرق ما بينهم. الميوكوليتكس اللي عندنا هم 3، ممكن نحطهم في جدول كده ونشوف الفرق ما بينهم ايه. من اشهر الميوكوليتك اللي عندنا اول واحد فيهم اللي هو اسمه بروم هيكسين. بروم هيكسين اللي اسمه التجاري جايز تكون انت شفته بره او اتنين في البيت او عند جار او كده، اسمه باي سولفون، ده الاسم التجاري بتاعه. طيب تاني واحد في العيله دي اسمه امبروكسول. تالت واحد في عيله الميوكوليتك اسمه اسيتايل سيستين، وله اخ تاني اسمه كاربوسيستين. بس خليك في ده الاول. انا حاطط لك على السبوره دلوقتي اشهر 3 ميوكوليتك على وجه الكره الارضيه، في غيرهم كتير لكن دول المشهورين جدا ودول اللي انت غالبا هتشوفهم. تعال نمسك واحد واحد ونشوف الفرق في الميكانيزم ما بين، لان ال3 بيشتغلوا ب3 طرق مختلفه. وتاخد بالك بقى من الام سي كيو، لان الممتحن هيلعب بيك الكره هنا باعتبار ان كل واحد مختلف عن الثاني. هم ال3 اسمهم ميوكوليتكس لكن مختلفين. البروم هيكسين ده يروح لو انت بتاخد الدواء ده اورال او انجكتابل، المهم دخل للسيستميك سيركيوليشن عندك، يعني يروح يلف ويروح للبرونكاي عندك ويدخل جوه البرونكيال جلاند اللي هي بتطلع ميوكس، يدخل في تكوين الميوكس نفسه في الفورماتيف ستيج. يعني الجلاند وهي بتصنع ميوكس خطأ كده بتاخد الدواء اللي اسمه بروم هيكسين تدخله في تركيب الميوكس. يترتب على كده ان الميوكس اللي خارج ده يكون ثين يعني اقل لزوجه، ووتري يعني زي الميه، وايزي تو اكسبل. يبقى عرفت الميكانيزم بتاع البروم هيكسين. البروم هيكسين راح دخل في تركيب الميوكس، راح لللنج حشر نفسه في تركيب الميوكس، وبالتالي الميوكس اللي نتج ده اصبح ميوكس مضروب، يعني الفيسكوزيتي بتاعته قليله ووتري وثين وايزي تو اكسبل. كويس. مش هننسى بقى حاجه قبل ما نسيب الجزئيه دي، ان طالما بقول لك انه بيدخل في تركيب الميوكس وبيخلي الميوكس ثين وايزي تو اكسبل، لو انت واد ناصح هتقول لي طب واخبار الاستومك ايه؟ لان الاستومك كان عندنا برضو هنا ميوكس. احنا اتكلمنا في البيبتيك ألسر فيديو طويل وقلت لك ان اللي بيحمل المعده طبقه سميكه جدا من الميوكس. طيب ما الميوكس ده هو شبه الميوكس اللي بيخرج من اللنج برضو، وبما ان البروم هيكسين بيروح يدخل في تركيب الميوكس اللي في اللنج وبيخليه فيري ثين ووتري وايزي تو اكسبل، طب ما هو برضه هيدخل في الفورماتيف ستيج في تركيب الميوكس بتاع المعده ويخليه برضه فيري ثين ويعرض العيان لكلمه بيبتيك ألسر. اهو الكلام ده صح فعلا، البروم هيكسين بيعمل الحكايه دي. وبالتالي دايما في الكتب يقولوا ان البروم هيكسين بيعمل جاستريك اريتيشن. لا، هو مش اريتيشن، هو القضيه ان هو بيخلي برضو الميوكس اللي في المعده فيري ثين زي الميوكس اللي في اللنج. بناء عليه بقى ممنوع تكتب البروم هيكسين لاي عيان بيشتكي من قرحه معده او حموضه ولا وات ايفر، اي حاجه لها علاقه بالاتش سي ال يبقى الدواء ده خطر عليه. كده عرفنا اول دواء وعرفنا الميكانيزم بتاعه واحتياطاته. نيجي لتاني دواء، الامبروكسول. الامبروكسول هيروح لللنج عندك ينبه حاجه اسمها سيرفاكتنت. ايه بقى حكايه السيرفاكتنت ده؟ ايه القصه دي؟ ارجعك خطوتين صغيرين لزمان للهيستولوجي. لو انت واد شاطر في الهيستولوجي هتعرف ان قالوا لك زمان ان دي الالفيولاي. الالفيولاي اللي في اللنج متبطنه بنوعين من السيلز يسموهم الفيولار سيلز. النوع الاولاني اسمه تايب 1 الفيولار سيلز اللي انا رسمتها دي، اللي هي البروت سيلز دي، اللي هي السكويمس. وتايب 1 دي بتمثل 95% من الخلايا اللي بتبطن الالفيولاي، ودي مسؤوله عن الجاز اكستشينج. كويس كده يا بطل؟ اللي هي تايب 1. تقول تايب 1 الفيولار سيلز ماشي، تقول تايب 1 او النيموسايتس ماشي. في نوع تاني بقى من النيموسايتس تلاقيها خلايا كده كيوبيك، يعني زي المكعبات كده، ونسبتها دي اللي انا راسمها بالازرق عشان تبان. الخلايا اللي بالازرق دي اللي هي المكعبات الصغيره دي نسبتها 5%. كويس؟ ودي اسمها تايب 2 الفيولار سيلز اذا كنت سمعت عنها. يبقى عندي تايب 1 اللي هي السكويمس دي اللي مسؤوله عن الجاز اكستشينج، وعندي خلايا تانية كيوبيك صغيره كده نسبتها 5% اسمها تايب 2 الفيولار سيلز. هذه التايب 2 الفيولار سيلز بقى دي مسؤوله عن افراز السيرفاكتنت، هي دي اللي بتطلع الماده اللي اسمها سيرفاكتنت. طب والسيرفاكتنت ده بيعمل ايه؟ السيرفاكتنت ده له دورين في الحقيقه. الدور الاولاني انه بيقلل السيرفيس تنشن جوه الالفيولاي، فيقوم لما الهواء يدخل يحصل جود اكسبانشن، ما يحصلش كولابس. ده واحد.
2 السيرفاكتنت ده خليط من الفوسفوليبيدز بيسموه انتي جلو فاكتور. كلمه جلو يعني صمغ، انتي جلو يعني ايه؟ يعني هذا السيرفاكتنت بيمنع ان اي ميوكس يلزق في الالفولار وول. يعني لو حصل ان في ميوكس هنا في اللنج ما يلزقش في الالفولار وول طول ما السيرفاكتنت ده موجود. خلاص كده؟ بناء عن الباك جراوند دي بقى ارجع للدواء اللي اسمه امبروكسول. ايه بقى قصته؟ الامبروكسول بيروح للخلايا اللي هي تايب 2 نيموسايتس دي اللي هي بتطلع السيرفاكتنت ده، يعمل لها ستيميوليشن تقوم ريليز مور سيرفاكتنت. يقوم السيرفاكتنت يساعد على الجود اكسبانشن اوف ذا الفيولاي، وكمان يطرد او يعني يمنع ان السبيوتم يلزق في الوول اوف ذا برونكو بالمونري تري وفي الالفيولاي. يبقى عرفنا دور الامبروكسول مختلف تماما اهو. ده ميكانيزم مختلف تماما عن البرومهكسين. اللي مختلف عنهم هما الاثنين الثالث اللي اسمه اسيتايل سيستين. الاسيتايل سيستين بقى من الادويه اللي فيها اس اتش جروب. اس اتش يعني سلفا هيدرايل جروب. طيب ودوره ايه؟ دوره ان لو انت حضرتك بتشوف السبيوتم اللي هو الميوكس اللي في اللنج، لو قدر لك انك تشوف الميوكس ده تحت هاي باور باي طريقه، هتلاقي ان الميوكس ده عباره عن خيوط متشابكه من الجلايكوبروتين زي ما انا راسمها كده. خيوط الجلايكوبروتين دي لازقه في بعضها، شابكه في بعضها بحاجه اسمها داي سلفايد بوند، يعني كبريت مع كبريت يبقى اسمه داي سلفايد. ده اللي بيخلي الخيوط لازقه في بعضها، وده اللي بيخليني اقول لك لاحظ كده لما يبقى عندك دور برد وعندك بلغم مضايقك، هتلاقيك بتكح كتير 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 لحد ما البلغم ده يخرج از وان ماس، يعني اول اور نان، ما بيخرجش فراجمنتس، ما بيخرجش على مراحل، لا تلاقي الايه الماس اوف سبيوتم يا تخرج على بعضها يا لا. ليه؟ لان الخيوط الجلايكوبروتين زي ما انا رسمها لك كده شابكه في بعضها بايه؟ بالاتوم بتاعت السلفر دي اللي عامله حاجه اسمها داي سلفايد بريدج او داي سلفايد بوند. كل اللي بيعمله بقى سياده الاسيتايل سيستين بما انه في اس اتش جروب، بيروح يعمل حاجه كيميائيه عبقريه كده. يروح يدي للكبريتايه اللي هنا دي، يعني دي اس اهي بتاعت الخيط ده، وهنا اس اهي، يروح حضرتك يدي هنا اتشايه ويدي هنا اتشايه، فبقت دي اس اتش واس اتش تقوم مكسوره. يجي على الداي سلفايد بوند الثاني يقوم يدي هنا اتشايه وهنا اتشايه تقوم مكسوره. يفضل يعمل كده، يفضل يدور على الايه؟ على الداي سلفايد بوندز، يديها اتش هنا واتش هنا يقوم كسرها. في النهايه هتلاقي خيوط الجلايكوبروتينز دي بدات تفك من بعضها، واصبح السبيوتم ووتري، الفيسكوزيتي بتاعته تقل، يبقى زي الووتر وكود بي اكسبلد ايزي. يبقى حضرتك كده احنا شرحنا لك 3 انواع من الميوكوليتيك اسف، وكل واحد بيشتغل بميكانيزم مختلف زي ما انت شايف اهو. الاسيتايل سيستين ده افتكر معانا بقى انه ان شاء الله هتسمع عنه تاني في شابتر السي ان اس. انا قلت لك دلوقتي سيرته، جبت لك سيرته انه بيشتغل ميوكوليتيك بالطريقه دي، انما في السي ان اس هقول لك انه ممكن تستخدمه لعلاج الباراسيتامول توكسيستي. باراسيتامول هو البنادول. لو حد جاي لك الاستقبال منتحر ببنادول، هقول لك تعالجه ازاي يومها بالاسيتايل سيستين ده. بس ده الموضوع هيخرجنا دلوقتي من موضوع الميوكوليتيك، فسيبه لنا نشرحه في السي ان اس على مهلنا. لكن انا بقول لك الملاحظه دي ليه؟ علشان لما نوصل للسي ان اس وتيجي سيره الباراسيتامول والتوكسيستي بتاعته والاسيتايل سيستين، ما تقعدش تقول سمعته فين؟ اهو سمعته هنا. يبقى هو له استخدامين، ميوكوليتيك وباراسيتامول توكسيستي لحد ما نوصل لها. اخوه الثاني اللي اسمه كاربوسيستين مختلف عنه. الكاربوسيستين مش عايزين ندخل فيه كتير، لكن هو ما بيشتغلش بالميكانيزم ده. ده بيروح يشتغل زي البرومهكسين، بيدخل في الفورماتيف ستيج اوف سبيوتم، يعني بيدخل في تركيب السبيوتم زي بالظبط ما عمل البرومهكسين. اتفقنا يا بطل؟ انا من فضلك عايزك تركز على ال3 دول عشان موضوع الام سي كيو. تعالى بقى نتكلم في هتستخدم دول امتى. يعني انا شرحت لك الادويه والميكانيزمات، وكلهم اسمهم ميوكوليتيك، وكلهم بيدوبوا البلغم على اختلاف الميكانيزم. اليوزز بقى، نمرة 1 هتستخدم دول اكتر ناس هيحتاجوهم الناس اللي عندهم كرونيك ريسبيراتوري انفكشنز. يعني واحد مثلا عنده برونكيال ازمه، واحد عنده كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، واحد عنده اي بالمونري كومبليكيشن، المهم ان عنده كرونيك ديزيز وعنده سبيوتم، يبقى ده كاتيجوري نمرة 1 اللي عندهم كرونيك بالمونري ديزيز. خد خط. 2 بوست اوبرتيف، ان شاء الله يا رب اشوفك كده تتخرج وتبقى جراح كبير.
هتلاقي نفسك اوتوماتيك بعد ما تخلص السيرجري تلاقي الجراحين بيكتبوا دايما للعيانين ميوكوليتيك في الروشته اللي بعد العمليه على طول. اول دواء يتكتب كلمه ميوكوليتيك قبل ما يكتب مضاد حيوي حتى. طب ليه؟ تسال الجراح حضرتك بتكتب ميوكوليتيك ليه؟ هيقول لك بص دلوقتي اثناء السيرجري مش احنا كنا حاطين للعيان انبوبه اللي هي بتاعت البنج اللي هي الاندوتراكيال تيوب، والانبوبه دي الجازز اللي داخله اللنج سواء كانت اناثيتكس ولا كانت اكسجين، مش دي حاجات ايريتنت؟ بعد ما بتشيل الانبوبه دي العيان بيشتكي فتره ان عنده اريتيشن لللنج، والاريتيشن ده هيطلع ميوكس كويس، فالعيان هيتضايق ويفضل يكح طول اليوم عشان يطلع الميوكس اللي بسبب الاريتيشن ده. طيب ولما يكح ايه اللي يحصل؟ لا يحصل كتير، ده هو عامل عمليه في بطنه ومتخيط، الستيتشز اللي هي الخياطه دي هتفك لو العيان قاعد يكح طول النهار. فتلاقي دكتور الجراحه الفاهم شغله تلاقيه في الايه بعد في الروشته اللي بعد العمليه كاتب ميوكوليتيك عشان يدوب البلغم، لانه عارف ومتاكد مليون في الميه انه بعد العمليه لازم هيتكون سبيوتم نتيجه الاريتيشن، وعشان ما نضايقش العيان وما يفضلش يكح طول النهار يكتب له الميوكوليتيك ده. يبقى ده تاني استخدام للميوكوليتيك. 3 نمرة 3 اي عيان عنده حاجه اسمها كرونيك ساينوسايتس. كرونيك ساينوسايتس اللي هو التهاب الجيوب الانفيه. ما هو التهاب الجيوب الانفيه ده بقى فيه ميوكس برضه وسادد المسارات بتاعه الهواء والعيان متضايق، طب ما هو برضه ميوكس، يبقى انت اكتب له حاجه من ال3 دول. او العيان يبقى عنده حاجه اسمها اوتايتس ميديا. اوتايتس ميديا اللي هو التهاب الاذن الوسطى، برضه بيبقى فيها نوع من الاكسوديت، والاكسوديت مع الوقت ينشف ويعمل ماده زي الصمغ كده زي الجلو، حتى يسموها جلو اير. جلو اير يعني الودن من جوه عاد فيها ماده زي يعني زي الشبع او زي الميوكس كده. عموما يبقى انت عارف ان الميوكوليتيك مش بس محصوره على اللنج، لا ممكن تستخدمها فيما وراء، يعني اكسترا بالمونري يوز اللي هو الساينوسايتس والاوتايتس ميديا، واي حاجه ثانيه حتى يعني اي مكان فيه ميوكس عايز تدوبه تقدر تستخدم الادويه دي. نيجي بقى يا بطل للعيله الثالثه اللي هي اسمها اكسبكتورانتس. اكسبكتورانتس اللي هي طاردات البلغم. اولا ايه هو الديفينيشن بتاع كلمه اكسبكتورانتس؟ By definition كلمة expectorant means a drug that facilitate removal أو help to remove respiratory secretions by increasing its amount. أو الكلمة دي وانت بتشوفها في الديفينيشن تحط تحتها مليون خط، إن الاكسبكتورانت هتطرد البلغم بإنها تزود كميته، وهو ده الكلمة دي هو ده الفرق ما بين عيلة الاكسبكتورانت والعيلة اللي قبلها اللي كان اسمها ميوكوليتيك. ارجعك تاني للميوكوليتيك في الديفينيشن بتاعها. يعني ايه ميوكوليتيك؟ دواء help to dissolve او to reduce viscosity of respiratory secretion without affecting its amount. اما هنا في الاكسبكتورانت قلنا ان الدواء بيسهل خروج الريسبيراتوري سكريشن بانه بيزود الاماونت. فانت طبعا انا متاكد انك دلوقتي ما انتش بالع الكلمه دي، لان هتقول لي الله يا دكتور احنا عندنا ريسبيراتوري سكريشن وعايزين نخلص منها، فانت جاي تقول لي ان الدواء بيزود الاماونت. هقول لك انا هرسم لك رسمه كده وهسالك سؤال لو انت شاطر في الفيزياء هتجاوبني عليه. حضرتك لو ده التراكيه والبرونكاي، وهقول لك ان اللي بالازرق ده انا راجل يا سيدي عندي سبيوتم اهو شويه بلغم صغيرين مضايقني، اللي بالازرق ده اهو انا بقالي يومين بكح يا دكتور ومش عارف البلغم ده مش راضي يخرج. تفتكر كده الرسمه اللي انا رسمتها دي بناء على الرسمه دي هل لو انا قعدت اكح من هنا لبكره هل ممكن السبيوتم ده يخرج؟ الاجابه لا، عمره. ان شاء الله اقعد اكح باقصى قوه والاطول مده ممكنه، مستحيل. ليه؟ لانه الهواء مهما كانت قوته اللي جاي من اللنج من تحت هيلاقي الاير واي مفتوح، هيعدي عادي، هيسيب السبيوتم ويعدي من جنبه، فمهما هتكح عمر السبيوتم بالكميه دي ما هيخرج. امال يبقى ايه الحل بقى؟ الحل انك تشوف لي دواء عبقري عندك، الدواء ده يزود الووتر كونتنت اوف سبيوتم، مش يزود بقى كميته، يزود الووتر كونتنت. لما يزود كميه الووتر اللي في السبيوتم يوم حجمه يزيد، ولما حجم السبيوتم يزيد يقوم يقفل الاير واي. كده بقى في الحاله دي طالما الاير واي اتقفل اما تكح تقوم تطرد ايه؟ تطرد الماس دي على بعضها، لان ما هي قافله الاير واي، ما هو الهواء مش لاقي طريق غير انه يزيح الكتله دي على بعضها يخرجها على بره. هو ده الفلسفه وهو ده الميكانيزم ورا كلمه ان الاكسبكتورانت الشرط الاساسي فيه ان هو بيطرد البلغم بالميكانيزم ده،
انه بيزود الووتر كونتنت في السبيوتم فحجمه بيزيد فيبقى ايزي تو اكسبل. ايه بقى اشهر اكسبكتورانت عندنا؟ اشهر واحد على الاطلاق اللي هو البوتاسيوم ايودايد. هتسمع عن كلمه ايودايد معانا ان شاء الله في الشابتر بتاع الاندوكراين. هكلمك عن الايودايد وانا بكلمك عن الثيرويد، وهقول لك ان الايودايد من ضمن الادويه اللي احنا بنعالج بيها اللي بتدخل في علاجات كتير قوي في الهايبرثايروديزم. افتكر بقى ان انت سمعت عنها كمان في شابتر الريسبيراتوري. الايودايد فيها ميزه، املاح اليود دي لما الانسان بياخد املاح اليود دي اورال يقوم تلف في الجسم كله وتروح تتركز اكتر في البرونكيال جلاند. الاملاح بتاعت اليود دي تحب قوي انها تو كونسنتريت في البرونكيال جلاند. هي ده الطريق الشرعي بتاعها في انها تخرج، يعني هي بتحب تخرج او يحصل لها اكسكريشن من هنا من البرونكيال جلاند. واليود وهو خارج بياخد وراه نسبه من الووتر في ديله كده. طيب بما ان اليود اتركز هنا في البرونكيال جلاند وحب يخرج فخد وراه ووتر، طب ما هو لو في شويه سبيوتم صغيرين اهم هنا يبقى ما هو الووتر ده هيزود الكميه ويعمل نفس الميكانيزم ده. يبقى هو ده الميكانيزم بتاع الايودايد. تاني انها بتروح تو كونسنتريت في البرونكيال جلاند واكسكريتد وذ اماونت اوف ووتر. هو الووتر ده اللي هيزود الاماونت اوف سبيوتم ويخليه ووتري وايزي تو اكسبل. انما لها ميكانيزم تاني غير كده بقى كمان. في ناس بتقول ان الايودايد مش بس بتروح تزود الووتر والفوليوم اوف سبيوتم، لا ده بيقولوا كمان انها بتعمل بوتنشيشن يعني بتعمل اكتيفيشن يعني لبروتيوليتيك انزيمز. السبيوتم عندي وعندك الشيء الغريب ان هو نفسه فيه انزيمات بتدوبه. يعني ربنا من رحمته عامل لك انزيمات جوه السبيوتم تدوبه، انما احيانا بتكون الانزيمات دي مش شغاله. الانزيمات دي اسمها بروتيوليتيك انزيم، ساعات بتكون مش شغاله. اهو الايودايد بقى بيعمل لها اكتيفيشن، يقوم يعمل اكتيفيشن تقوم الانزيمات هي نفسها تدوب الميوكس. الله، يعني كأن عايز اقول لك ان الايودايد شغاله ميوكوليتيك. ما هو كلمه يدوب يعني يكسر، دي يعني ميوكوليتيك، وكونه يزود الووتر كونتنت والفوليوم يعني اكسبكتورانت. كأن الايودايد شغاله بديوال ميكانيزم. نيجي بقى لعيوب الايودايد. الايودايد من ضمن عيوبها المشهوره جدا ان دايما بتحب تخرج من الابر هاف اوف ذا بودي. يعني املاح اليود لو انت حطيت ايدك كده على جسمك النص الفوقاني ده كده اي سكريشن طالعه من فوق ايدي كده اليود خارج معاها. يعني زي ما قلت لك هو بيحب يخرج من الريسبيراتوري سكريشن وياخد وراها ميه، ادي كانت كويسه، دي فادتنا انه اشتغل اكسبكتورنت. انما في المقابل بقى يا بطل يروح يخرج كمان عن طريق السلايفا فيعمل طعم معدني في البق. طعم اليود يبان كده، اللي بياخد حاجه فيها يود يحس ان طعم بقه غريب، اسمها ميتاليك تيست. طيب كمان وهو خارج عن طريق الساليفري جلاند يعمل ساليفري سويلنج ويعمل اريتيشن للساليفري جلاند. 3 ساعات يخرج عن طريق النيزل سكريشن فيعمل لك اريتيشن للنوز. 4 ساعات يخرج عن طريق اللاكريمال سكريشن فيعمل لك اريتيشن لللاكريمال جلاند، وتلاقي العيان او الشخص اللي بياخد ايودايد عينه مدمعه ودايما يعني عنده اريتيشن في اللاكريمال جلاند. يبقى كده كانه عمل اريتيشن للمناطق اللي بخرج منها. هو ايوه فادني انه خرج عن طريق اللنج بالطريقه دي، انما في المقابل لما خرج عن طريق حاجات تانية عمل لها اريتيشن. كويس؟ يبقى نلخص بقى الكلام كده. اول حاجه عملها ايه؟ انا بكلمك دلوقتي في الادفيرس افكت اوف ايودايد. اول حاجه عملها كلمه ميتاليك تيست لانه راح خرج عن طريق السلايفا فانت حسيت بطعم اليود. 2 عمل لك كلمه اريتيشن. اريتيشن فين يا بطل؟ عد بقى معايا. عمل لك اريتيشن في الساليفري جلاند، واريتيشن في النيزل ميوكوزا، واريتيشن في الاي، وممكن كمان جاستريك على فكره يعني. طيب نمره 3 يروح للثايرويد يعمل لها انهبيشن. الكلام ده ان شاء الله هنشرحه لك في الاندوكراين. هقول لك ان لو حد خد ايودايد بكميه معينه بتروح تمنع الريليز بتاع T3 وT4 تخلي الثايرويد جلاند ما تقدرش تفرز الاثنين دول، فبيعمل هايبوثايروديزم او تقول ثايرويد ديسفانكشن. نمره 4 املاح اليود كلها اللي بياخدوها دايما يشتكوا من انه يقعد يهرش في جسمه، بتعمل له الرجيك رياكشن. كويس يا بطل؟ طيب ما احنا ممكن نلخص الكلام ده كله في كلمه ميتاليك دي. ايه رايك لو كتبنا كلمه ميتاليك، كلمه ميتال بس نكتبها بالاي، ادي M I T
AL. اكتب كلمة ميتال اللي هي كلمة ميتاليك تيست دي اللي هو الطعم المعدني ده، وطلع منه السايد افكتس. الام يا بطل دي تبقى ميتاليك تيست. الاي دي تفكرك بكلمة irritation للثلاث حاجات دول، الساليفري جلاند والنوز والاي. التي تفكرك بكلمة ثايرويد، بيعمل ثايرويد ديسفانكشن. الاي ال الاخرانية الرجيك رياكشن وراش وغيره. ده فيما يخص البوتاسيوم ايودايد. تاني دواء اكسبكتورانت مشهور جدا برضو، الدواء ده بقى اسمه جوايفنزين. دواء مشهور قوي وهتلاقيه موجود في الصيدليات كتير جدا. الدواء ده طالع من شجرة او من عيلة من الاشجار، فاميلي كده اسمها جواياك تري. جواياك جه منها اسم جوايفنزين. الجواياك تري دي لما تاخد الليفز بتاعتها تستخلص منها المواد الفعالة اللي فيها، يطلع المادة اللي اسمها جوايفنزين دي، اللي بتروح تزود الفوليوم اوف سبيوتم وتخليه زي الووتر وايزي تو اكسبل، بس الميكانيزم مش واضح قوي. ده هيفكرني بقى بان انا اقول لك افتكر انه لو رحت العطار، لو انت رحت لاي عطار وتقول له انا عندي كحة وبلغم وعايز حاجة تفيدني، هيقول لك اغلي ورق جوافة، اغليه واشربه. احنا طول عمرنا كنا عارفين ان ورق الجوافة لما بيتغلى ويتشرب فعلا بيدوب البلغم وبيشغل اكسبكتورانت يعني. اهو الجوافة بقى بشكل او باخر هذه العائلة من الاشجار تنتمي بصلة قرابة للجواياك تري اللي بقول لك عليها دي. ومن هنا بقى مش غريب ان بما ان الجواياك تري بيطلع منها المادة الفعالة اللي اسمها جوايفنزين دي، يبقى مش غريب ان ورق الجوافة برضو يطلع منه مادة شبيهة بالجوايفنزين، او جايز تكون هي نفسها اللي موجودة في ورق الجوافة، ما نعرفش. المهم ان هذه المادة الفعالة زي ما قلت لك بتعمل نفس زي حاجة زي الايودايد كده، بتخلي برضو السبيوتم الحجم بتاعه يزيد ووتري وايزي تو اكسبل، بس الميكانيزم مش واضح قوي. عندنا بقى اكسبكتورانت حاجات تانية متفرقات، يعني مثلا الامونيوم كلورايد. ممكن مثلا تلاقي دواء زي الافيبكت. الافيبكت ده لو ده دواء شرب، دواء كحة مشهور جدا. اقرا كده التركيب الافيبكت هتلاقي يقول لك ايه، يحتوي على امونيوم كلورايد. اهو برضو الامونيوم كلورايد شغاله اكسبكتورنت زي الايودايد كده، وان كانت اضعف منها. في حاجه اسمها نبات تاني اسمه ايبيكاكوانا. ايبيكاكوانا ده نبات بيطلع من اشجار وعيله من النبات بتطلع من امريكا الجنوبيه، يعني موجوده في البرازيل، موجوده في كولومبيا، في بيرو. عيله كده من النباتات يطلع منها كلمه ايبيكاكوانا دي. الايبيكاكوانا الجذور بتاعه النبات، الجدر اللي هو الروتس، تتغلى يطلع منها المادة اللي اسمها ايبيكاكوانا، اللي ممكن هتلاقيها موجودة في بعض مركبات أدوية الكحة. هاويفر الحاجات دي كلها سواء كانت أمونيوم كلورايد أو ايبيكاكوانا أو غيرها، حاجات كلها بنلمها كده تحت حاجات كلمة others يعني حاجات إما إنها ضعيفة جدا، وإما إن الإفيكاسي بتاعتها نوت بروفد، يعني ما أقدرش أحلف عليها إنها شغالة، وإما إن الدوز بتاعتها ما تبقاش محددة، ما تبقاش عارف آخد قد إيه بالظبط علشان اعمل اكسبكتوريشن وهكذا.